Bonjour, chers les étudiants, les étudiantes. Bonjour, مرحبا بكم في هذا l'épisode جديدة, deuxième épisode في l'IS. Donc aujourd'hui on va traiter واحد l'épisode اللي هي très important, هي la base ديال l'IS. دونك حنا شفنا الفيديو اللي داز كيفاش كنحسبوا الريزولتا فيسكال وشنو هي الريزولتا فيسكال والريزولتا كونطابل. دونك كالكول ديال هاد لياس كيكون افيك دي طو, هاد لي طو كيكونوا على باز ديال ديك الريزولتا فيسكال. دونك on va commencer par cette partie, déclaration fiscale. Donc غنشوفوا déclaration, le calcul et recouvrement de l'IS. Déclaration fiscale, les obligations déclaratives incluant, attention, هاد liste ماشي exhaustif. كدار déclaration fiscale du résultat fiscal et du chiffre d'affaires dans un délai de 3 mois à partir de la clôture de chaque exercice comptable, sauf pour les sociétés non résidant imposées forfaitairement ou n'ayant pas d'établissement au Maroc. Donc, أول déclaration كتكون le résultat fiscal ولا chiffre d'affaires في المغرب, يعني اللي كيكونوا في المغرب. دونك هاد الديكلاراسيون كتكون ما كتفوتش 3 شهور, دونك ضروري خصهم يديكلاريو قبل ما تفوت 3 شهور. كاينين دي سوسيتي اخرين اللي كيخلصوا هاد اللي كيديكلاريو بهاد الفيسكاليتي forfaitairement. Qu'est-ce que ça veut dire forfaitairement؟ يعني كل شهر عندهم كدير لهم ليطا واحد النسبه اللي غادي يخلصوها, يعني كل شهر كيخلصوا واحد النسبه ديالهم. وهاد اللي كيكونوا فورفيتيرمون كيكونوا شويه مبدلين على اخرين, يعني كيكونوا كل شهر كيخلصوا يا دخلوا يا ما دخلوش. déclaration d'existence, délai de 30 jours suivant la date de constitution d'installation ou de début d'activité selon le cas applicable. donc هنايا فاش كتبدا واحد لونتربريز غتبدا, دونك خصها دير ديكلاراسيون الوجود ديالها اللي راها كاينه. Déclaration de transfert de siège social ou changement de domicile fiscal. فاش شي entreprise غدير transfert ديال السياج ديالها لواحد l'autre siège, دونك في بلاد اخرى ولا في بلاصه اخرى اللي عندها دوميسيل فيسكال مبدل, دونك كدير واحد ديكلاراسيون بلي راه غتبدل السياج ديالها. déclaration cessation ولا الفيوزيون ولا scission ou de transformation de la société. هنايا فاش كتكون عندنا ديك اللي قلنا في الفيديو اللي داز, كيكون واحد الجروب ديال الشركات. كيفاش جروب ديال الشركات, عندنا شركه A و B خصهم يتجمعوا على واحد بروجي كبير, كيتجمعوا لنا على شكل شركه C, يعني كيتجمعوا بجوج. فاش كيتسالى ديك البروجي, هاد البروجي فاش كيتسالى كيديو الارباح ديالهم وكيساليو هاد السوسيتي. دونك فاش يساليوها خصهم يديروا واحد ديكلاراسيون, ولا فاش يديروها خصهم يديروا ديكلاراسيون. هذا هو المعنى. لو طو د ليس غادي نشوفوا لي طو اللي عند ليس. دونك كاين دي طو اللي هما بروغريسيف و دي طو اللي هما بروبورسيونيل. لو طو نورمال, لا لوا دو فينانس 2018 instauré des taux progressifs. Différents taux sont appliqués aux différentes tranches de bénéfices nets. Ces taux s'appliquent selon le barème suivant. Donc voilà, on a les tranches. montant du résultat fiscal net, هاد les tranches كنحسبوهم à partir le montant ديال الريزولتا فيسكال, يعني ماشي كنحسبوهم, يعني فاش كنجيو نحسبوا هاد الياس شحال غادي نخلصوا, راه كتكون على باز ديال هاد الريزولتا فيسكال. الا قال لك حسب لياس فخصك تحسب الريزولتا فيسكال وتحدد لي ترونش ديال هاد الريزولتا فيسكال. دونك حنا عندنا 3 زون 2018 2019 2020. حنا اللي مهم عندنا هو 2020, ولكن ما فيها باس نعرفوا حتى اخرين باش الا جانا في شي اكزرسيس خصنا نديروا الاحتياط. دونك حنا عندنا الترونش الاولى inférieur ou égal 300,000 درهم. دونك من 0 ل 300,000 درهم, دونك من 0 ل 300,000 درهم كيخلصوا 10% في 2020. دونك 2020 كيخلصوا 10%. pour la tranche de 300,000 à 1,300,000, الا كانت غير 300,000 غتكون ترونش واحد. اذا ولاتنا 300,000 واحد فكتدخل في الترونش 2. دونك عندنا كتكون محصوره بين 3001 و 1 مليون. كيكون الطو ديال لياس هو 20%. دونك ترونش سوبيريور اللي كيكون اكثر من 1 مليون درهم, اكثر من 1 مليون درهم, كيخلصوا 31
31%. دونك اللي بغيتكم تردوا له البال هو هاد لو طو في 2019 كان تبدل لنا، كان ولا 17.5. دونك شاك سوسيتي كل ما كان لو طو صغير كل ما مزيان ليله، كل ما كان لو طو صغير كل ما مزيان ليله. دونك هنايا عقلوا على هاد 2019 قلنا كان 17.5 كان مبدل عليهم، يعني في 2020 رجع بحال 2018. اوكي دونك حنايا هاد باش نعطيكم واحد الفكره اللي هي تري امبورطون، انورميمون امبورطون، كيفاش كنديروا نحسبوا هاد لي ترونش، كيفاش كنديروا الحساب لهاد لي ترونش. دونك غادي نعطيكم 3 ديال لي زيكزامبل. مثلا غادي نشوفوا التمرين ديالنا ضروري، غادي نشوفوا لاكتيفيتي ديالنا اللي هو تري امبورطون كيفاش كنجاوبوا. حنا دابا غير شفويا عندنا واحد الشركه خرجت الريزولطا فيسكال ديالها هي 200,000 درهم، 200,000 درهم. دونك هاد 200,000 درهم محصوره بين اش، بين 0 و 200,000 درهم. دونك غنشدو ديك 200,000 درهم نضربوها في 10% ديريكتومون، ما كاين حتى شي مشكل. عندنا مثلا الدوزيام اكزامبل، سوبوزون واحد لونتربريز عاوتاني عندها واحد الريزولطا فيسكال ديال 800,000 درهم، 800,000 درهم. دونك هاد 800,000 درهم محصوره بين 300، يعني جاتنا في ترونش 2. ولكن حنا كيفاش كنحسبوه في الريزولطا فيسكال، كناخدو من ديك 800,000 درهم كناخدو منها 300,000 درهم كنضربوها في الترونش واحد، يعني 10% زائد اللي بقى لنا. شحال بقات لنا؟ 500,000 درهم. 500,000 درهم داخله في الترونش الثانيه. دونك 500,000 درهم مضروبه في 20%. فهذا هادو بالنسبه فاش كيكون، هادو بالنسبه لي دو ترونش. فاش كيكون عندنا سوبوزون واحد الريزولطا فيسكال عاوتاني كتكون 3 مليون باغ اكزومبل. دونك واحد الريزولطا فيسكال فيها 3 مليون. دونك 3 مليون يعني جاتنا اكثر من 1 مليون. غادي يكون فيها الترونش واحد، جوج و 3. كيفاش زعما؟ غادي نشبرو 300,000 درهم، غادي نشبرو 300,000 درهم غادي نضربوها في 10%. اونسويت غادي نشبرو شحال؟ 700,000 درهم. بوركوا 700,000 درهم؟ باسكو 300,000 درهم درناها هنا، شحال بقى لنا من 300 1 مليون؟ بقات لنا 700,000 درهم. 700,000 درهم غنضربوها في 20%، شحال بقات لنا هنايا؟ 300,000 درهم و 700,000 درهم، وحنا قلنا 3 مليون. دونك بقات لنا 2 ديال المليون درهم. 2 المليون درهم كنشبروها كامله وكنضربوها في هاد لوطو اللي هو 31%، ومن بعد كنجمعوهم كنديروا هادي زائد هادي زائد هادي. هذيك هي لياس تيوريك. حنا غادي نشوفوا ليكزامبل وغادي نفهموا اكثر، غير نكملوا هاد لي ريمارك اللي هما تري امبورطون اننا نعرفوهم. عندنا عندنا 37% بور لي زيتابليسمون دو كريدي اي اورغانيزم اسيميلي، بنك المغرب، لا كاس اللي هي سي دي جي، لا كاس دو ديبو اي دو جيستيون، لي سوسيتي داسيورونس ولا الرياسيورونس. دونك هاد لي زيتابليسمون كيخلصوا واحد لو طو ديال 37%. النوفوتي ديال 2020 شنو كان في لا لوا دو الفينانس؟ شنو جالنا؟ قالك en faveur du secteur industriel pour les sociétés exerçant une activité industrielle, l'exclusion de celles dont le bénéfice net est égal ou supérieur à 100 millions de dirhams. Donc, 2020, les activités, les sociétés qui ont les activités industrielles, qui كيكونوا industrielles. جاتنا واحد النوفوتي الليلوم، يعني اللي كيكون عندهم واحد chiffre d'affaires supérieur ou égal à 100 millions ديال الدرهم. دونك اللي كيكون عندهم هاد لي شيفر دافير، عوض من انهم كيدخلوا في هاد الباغيم ديال 31% كيولي لنا غير 28%. دونك هنا كيولي 28% بالنسبه للناس اللي عندهم شيفر دافير سوبيريور او لا ايغال 100 مليون درهم، بالنسبه لي سوسيتي اللي كيكون عندهم لاكتيفيتي industrielle. Remarque important. Taux réduit pour certaines sociétés bénéficiant de taux réduits. Ce barème reste valable mais appliquant le taux de 20% à la tranche dont le montant du bénéfice net est supérieur à 1 million. Donc هنا كاين دي سوسيتي اللي كيشجعوهم، يعني اللي كيربحوا، اللي كيبينيفيسيو واحد لو طو ريدوي. دائما ديك لو طو اللي كيكون عندنا 31 كيكون هما عندهم غير 20%. شنو هما هاد لي زونتربريز ولا هاد لي سوسيتي؟ à condition يكون عندهم chiffre d'affaires ديالهم supérieur à 1 million، يكون اكثر من 1 million. دونك شنو هما هاد لي زونتربريز؟
اول وحده عندنا لي زونتربريز اكسبورتاتريس ولا ايطوليي. دونك بالنسبه لي زونتربريز اكسبورتاتريس كيشجعوهم باش انهم كيجيبوا لهم العمله الصعبه اكسيتيرا. يعني هادوك فاش كيكون عندهم واحد الريزولتا فيسكال سوبيريور ا 1 مليون كيخلصوا ديك لا ترونش 3 غير ب 20%. دونك ولي زوتيليي ولكن غير على الجانب ديال الشيفر دافير اون دوفيز. شفناها في الفيديو اللي داز قلنا هما اكزونيري على هاد الشيفر دافير ولكن افيك طوريد وي ماشي اكزونيري يعني ما كيخلصوهاش. دونك هادو دي زورغانيزم الاولى. لورغانيزم الثانيه لونتربريز ارتيزانال établissement privé d'enseignement ou là de formation professionnelle في les 5 années. donc حنا شفنا قلنا les artisanales كيكونوا معفيين او exonérés ولكن ماشي exonérés بحال TVA. donc هما كيكونوا exonérés avec واحد taux réduit في les 5 années premières exercice. في الاعوام الاولى فاش كيبداو كيكون عندهم واحد البينيفيس انهم كيخلصوا غير 20% pour les résultats fiscaux نتاعهم. عندنا les exploitations agricoles imposables aussi. l'exploitation agricole حتى هما كيكون عندهم واحد لو طو ريدوي ديال 20%. دونك واحد الغومارك اللي تري امبورطون هنايا هادي واحد الغومارك امبورطون بور لي زيكزيرسيس ديال 2016 2017. الا جانا شي اكزيرسيس فيه 2016 ولا 2017 لي طو ايتي بروبورسيونيل ماشي بروغريسيف. كيكون طو واحد ما كنبقاوش كل وحده كنضربوها في هادي كل وحده في هادي. دونك ان سول طو ايتي ابليكي على لا توتاليتي دو بينيفيس net selon le montant de ce dernier. كيف ما قلت لكم كيكون بروبورسيونيل يعني لا توتاليتي ديال الريزولتا فيسكال اللي عندنا ديال البينيفيس هو ديك الريزولتا فيسكال. دونك هذاك الريزولتا فيسكال في 2016 2017 كان واحد طو بروبورسيونيل. كنشبرو مثلا جات لنا الريزولتا فيسكال هي 200,000 درهم ولا 1 مليون درهم جات لنا هنا. دونك 1 مليون جات لنا هنايا كنخلصو كنشدو 1 مليون كنضربوها ديريكتومون في 20%. مثلا 10 المليون درهم 10 المليون كثر من هنا كنجيو ديريكتومون كنضربوها في 31% بحال هاد الشكل. عندنا 10% في 2017 2016 كانت 10% لي بينيفيس اللي صغر من 3000 اللي صغر من 300,000 درهم. 20% البينيفيس اللي محصور بين 300,000 درهم و 1 مليون. دونك وعندنا 30% بوغ البينيفيس اللي محصور اكبر من 1 مليون درهم وكيساوي ولا اصغر من 5 مليون درهم كانت 30%. 31% بالنسبه للبينيفيس اللي كبار من اللي كبار من 5 مليون درهم. دونك هادو بالنسبه لاني 2016 2017 ضروري تعرفوهم باسكو بارفوا كيقول لك واحد ليكزيرسيس في 2017 والميم كذا شي. حنا غادي نشوف واحد ليكزامبل اللي فيه هادشي. 37% كانت لي زيتابليسمون نفس الشيء لي زيتابليسمون البنك المغرب سي دي جي ولي سوسيتي داسيورونس ولا دري اسيورونس. دونك فوالا عندنا واحد الغومارك هنايا بلي كاين دي طو اللي كيكونوا سبيسيفيك دي طو سبيسيفيك. كاين واحد الطو ديال 15% 20% 10%. دونك هادو ماشي بلو امبورطون ولكن فيها باس ديروا عليها واحد المطالعه بسيطه باسكو ما بغيتش نضيع فيها الوقت بزاف. هي شويه ان بو لونغ ولكن ماشي مهمه بزاف. دونك غادي ندوزو لاكتيفيتي ديالنا باش نفهموا هاد الشيء اللي داز. لاكتيفيتي 1 une société de services imposée au taux normal de l'IS a un bénéfice net de 2 millions dirhams en 2017. Faites attention 2017 et la même montant 2018 en 2019 et 2020. donc عندنا واحد السوسيتي اللي كدير لنا دي سيرفيس. دونك امبوزي في الطو نورمال. شنو هو الطو نورمال؟ يعني ما كاينش هاد لي طو سبيسيفيك يكونوا ديك لي طو نورمال اللي شفناهم قبيل. دو ليس ا بينيفيس ديال 2 مليون. عندنا 2 مليون في 2017 دارت لنا 2 مليون. نفس الشيء في 2018 2 مليون في 2019 2 مليون في 2020 2 مليون. دونك شنو هو المطلوب منا؟ كالكولي ليس تيوريك. دونك حنا غادي نحسبوا ليس تيوريك. شنو هي ليس تيوريك؟ كنحسبوها لا باز ديال ليك لي طو. دونك حنايا دابا ماشي كنحسبوا شحال غادي نخلصوا ديال هاد لياس. يعني غير لياس بواحد النظره عامه. عاد غادي نشوفوا لياس اكجيجيبل يعني اللي كتخلص فغي. هادي ما كتخلصش هادي لياس تيوريك. كنقارنوها مع واحد لياس اخرى غادي نشوفوها ماشي لياس اخرى كوتيزاسيون مينيمال. ما بغيتش نقولها لكم دابا ولكن كنقارنوها مع الكوتيزاسيون مينيمال. اذا كانت كبيره كتكون هي كانت صغيره كتكون الاخرى. دونك حنا غادي نشوف
نشوفوا دابا غير هاد لاكتيفيتي نحاولوا نجاوبوا عليه. دونك في 2017 قلنا كيكون عندنا لو طو بروبورسيونيل. دونك 2 مليون درهم جات لنا محصوره بين اذا عقلتوا 2 مليون بين 1 مليون 5 مليون دونك 30%. دونك غادي نجبروا ديك المونطون ديال 2 مليون غادي نضربوه ديريكتومون في 30%. في 2018 و 2019 2020 ولاو لنا دي طو بروغريسيف دونك في 2017 هي لي ستيوريك كتساوي 2 ديال المليون مضروبه 0.3 كتساوي لنا 600,000 درهم. في 2018 قلنا رجع لو طو بروغريسيف. دونك décomposer le résultat fiscal net en tranches غادي نفرقوها على دي tranches et appliquer le taux qui lui correspondant selon le barème. غادي نشوفو في الباريم. دونك غادي نفرقوها سولون دي ترونش. عندنا 300,000 درهم انفيريور 300,000 درهم ولا كتساويها. دونك هادي جاتنا في الترونش الاولى. احنا هزينا 300,000 درهم هاد 2 مليون. هزينا عاوتاني 700,000 درهم في الترونش الثانيه اللي كان عندها واحد لوطو ديال 20%. هزينا 700,000 درهم. شحال بقى لنا من 2 مليون؟ بقى لنا 1 مليون داخل في الترونش الثالثه ديال 31%. دونك ليس تيوريك شنو قلنا كتساوي؟ كنشبرو هاد 300,000 درهم ديال لا بروميير ترونش كنضربوها في 10%. الدوزيام ترونش اللي هزينا منها 700,000 درهم ب2%، واللي بقى لنا اللي هو 1 مليون كنضربوها في 31%. دونك ليس تيوريك هي 480,000 درهم. دونك يقدر يجيكم واحد السؤال يقولك شنو هو اللي حسن، طو بروبورسيونيل ولا طو بروغريسيف؟ دونك فوالا حنايا عندنا 2 مليون في الوقيته اللي كان طو بروبورسيونيل خرجت لنا ليس تيوريك هي 600,000 درهم، وهنايا خرجت لنا 480,000 درهم. دونك صغر من هذه. دونك اللي حسن هو لو طو بروغريسيف، هذا كيقدم بلوز افونتاج بالنسبه لواحد السوسيتي. في 2019 شنو كان عندنا؟ نفس الشيء، لي ترونش ne changent pas par rapport 2018، ما كيتبدلوش الا دوزيام ترونش ديال 700,000 درهم. عندنا لو طو تبدل من 20% ل 17.5%، شفناها الفوق. دونك كنشبرو 300,000 درهم كنضربوها في 10% و 700,000 درهم كنضربوها في شحال؟ 17.5 يعني 0.175. 17.5% يعني 0.175 وزائد 1 مليون مضروبة 0.31 كتعطينا 462,500. قلت لكم دائما لونتربريز لافونتاج اللي لا هي يكون طو صغير. دونك ها هو نقصنا عاوتاني واحد شويه. دونك غادي نشوفو في 2020 اذا عقلتو رجعت لنا هذيك 17.5% رجعت لنا 20%، ما بقاتش بحال 2019. دونك رجعت لنا 20%. دونك الميم شوز اللي درناه في 2018 داكشي اللي درناه في 2018 هو اللي غادي نديروه في 2020. كتخرج لنا لياس كتساويها اللي هي 480,000 درهم. هذه هي الميثود باش كنحددوا لياس تيوريك. كنتمنى تكونوا فهمتوها، وانا باقي ما ساليتش، انا باقي معكم. عندنا الكوتيزاسيون مينيمال. غادي نشوفوا دابا الكوتيزاسيون مينيمال. ديفينيسيون: il s'agit d'un minimum d'imposition que les contribuables soumis à l'impôt sur les sociétés ou l'impôt sur le revenu sont tenus de verser même en absence de bénéfice, sauf pour les sociétés non résidents imposées forfaitairement. Voilà, هذه جديدة، هذا واحد mauvaise nouvelle. Pourquoi? Parce que قالك حنايا مثلا حنايا عندنا واحد الريزولتا فيسكال اللي هي كتساوي 0، دونك ما ربحناش الريزولتا فيسكال كتساوي 0 ولا نيجاتيف، هي ما كتكونش. دونك نيجاتيف هي كتساوي 0. دونك حنا ما ربحنا والو، ما كاينش البينيفيس، ما ربحنا حتى شي حاجه. دونك لونتربريز واش غتخلص لياس ولا لا؟ دونك هذا سؤال مزيان. دونك لونتربريز غادي تخلص لياس، واخا ما غتربحش غادي تخلص لياس، واخا تكون ديفيسيتير غتخلص لياس. موفيز نوفيل ياك. دونك هاد لونتربريز خصها تخلص شي حاجه، وهاد شي حاجه هي اللي كنسميوها بالكوتيزاسيون مينيمال. دونك هذه هي الكوتيزاسيون مينيمال. ولكن كاين دي كا اللي في هاد الكوتيزاسيون مينيمال اللي كيكونوا اكزونيري. بحالاش هاد اكزونيرا؟ عندنا هنايا ليكزونيراسيون دو كوتيزاسيون مينيمال. لي سوسيتي autres que les sociétés concessionnaires de services publics pendant les 36
premiers mois suivant la date de début de leur exploitation sans que cette période puisse dépasser les 60 premiers mois qui suivent la date de constitution des sociétés concernées. Donc 60 mois il y a 5 سنين وعندنا 36 mois هي 3 سنين. دونك حنايا شنو كيقولوا لنا في هاد ليكزونيراسيون بالنسبه لي سوسيتي اللي كيقدموا دي سيرفيس بوبليك كيكونوا يلاه بادين يلاه باديه باقا في عز الشباب ديالها. هاد لونتربريز هادي هي مازال جون يلاه كتخدم يلاه بدات الخدمه مازال ما كتربحش كتكون اكزونيري من هاد الكوتيزاسيون مينيمال واخا ما كتربحش كتكون اكزونيري من الكوتيزاسيون مينيمال دوبوي لار 3 زون ديال التاسيس ديالها. وديك الساعه فاش كتفوت 5 سنين فاش كتفوت لي 60 بروميير موا كتولي تخلص لياس كتولي بحال خوتا يعني بايي لياس. هاد الكوتيزاسيون مينيمال عندها دي طول اللي كنحسبوها بهم. دونك لو طو مينيمال ديال هاد الكوتيزاسيون في 2020 دونك الناس اللي شافوا الفيديوهات ديال 2019 كاين دي شوز اللي كيتبدلوا. دونك في 2020 رجعنا هاد لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال تفيكسنا في 0.5% فيت اتونسيون. بارفوا كاين اللي كينسى كيدير عليه 0.5 كيسحاب له بلي راه هي 50%، ولكن لا، هاد الكوتيزاسيون مينيمال كتحسب على دي شيفر اللي كيكونوا كبار، يعني الطو خصو يكون صغير. عندنا 0.5%. عقلوا عليها الله يرضى عليكم، عقلوا عليها. دونك ليستوريك ان سول طو بالنسبه نشوفوا في 2019 كان عندنا لو طو هو 0.75%، 2018 و 2017 كان عندنا 0.5%. دونك في 2019 كان لو طو هو 0.75%. دونك في 2018 كان هو 0.5 بحال 2020 تجاه 0.5 كيف ما كان 2017 و 2018. Ce taux est ramené ديال 0.25% pour les sociétés commerciales au titre des ventes de certains produits pétroliers, le gaz, beurre, huile, sucre. Donc واحد لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال بالنسبه لي سوسيتي كوميرسيال كيكون عندهم واحد لو طو اللي غيدوي اللي هو 0.25%. كل ما كان لو طو صغير كل ما كانت مزيانه. دونك هاد لي سوسيتي علاش داروا لهم 0.25%؟ باسكو هي اللي كدير لنا لي برودوي نيسيتيت بحال مثلا البترول، المشروبات، الزيت، السكر، فارين اكسيتيرا. دونك هادوك لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال ديالهم هو 0.25. Remarque important, énormément important s'il vous plaît, le montant ديال الكوتيزاسيون مينيمال ne peut être pas ما يمكنلوش يكون تحت 300,000 درهم. بوركوا؟ مثلا حسبنا واحد الكوتيزاسيون مينيمال لقيناها 2000 درهم، حنا عندنا 3000 درهم لقيناها 2000 درهم. دونك شنو المعمول ديك الساعه؟ كنكتبوا 3000 درهم. واخا لقينا 2000 درهم كنكتبوا 3000 درهم، خصها تخلص 3000 درهم. دونك هاد الكوتيزاسيون مينيمال واللياس تيوريك من خلالهم كنحدوا لياس اكزيجيبل، يعني من تما كنعرفوا شنو هي لياس اللي غادي نخلصوا. دونك ديتيرميناسيون دو لياس اكزيجيبل كالكولي لو مونطون سويفون. كنشوفوا لاسيات يعني لا باز ديال الكوتيزاسيون مينيمال مضروبه في لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال اللي هو 0.5%. دونك هاد الكوتيزاسيون مينيمال كيفاش كنحسبوها؟ كنديروا الماكسيموم ديال لاسيات ديال الكوتيزاسيون مينيمال مضروبه في الكوتيزاسيون في لو طو ديال الكوتيزاسيون مينيمال الماكسيموم ديالو. يعني الا خرجت لنا هذه 2000 دونك هذه مثلا خرجت 2000، شنو هو الماكسيموم ديالهم؟ 2000 ولا 3000؟ هاد 3000 ديما كتبقى هنايا. دونك شنو هو الماكسيموم ديالهم؟ 2000 ولا 3000؟ دونك هي 3000. دونك كوتيزاسيون مينيمال كتساوي 3000. باغ اكزومبل عندنا هنايا 1 مليون خرجت لنا هاد لاسيت مضروبه في لو طو هي 1 مليون وخرجت لنا وعندنا هنا 3000. شنو هي اللي كنديو الكوتيزاسيون مينيمال كتساوي 1 مليون. الماكسيموم الكبيره فيهم كنديوها. كالكولي لياس تيوريك en appliquant le barème ديال l'IS au résultat fiscal. Donc باش نحسبوا l'IS théorique شفناها في l'exercice في l'activité اللي دازت. l'IS exigible est alors le plus grand des montants l'IS théorique ولا الcotisation minimale. Donc l'IS exigible كتكون هي الماكسيموم في l'IS théorique ولا الكوتيزاسيون مينيمال. دونك باغ اكزومبل عندنا واحد لياس تيوريك خرجتنا 1 مليون
والكوتيزاسيون مينيمال خرجت لنا 1,500,000 مليون ونص. دونك فينا دونك الاي اس اكزيجيبل شنو هي كتكون الماكسيموم ديالهم الكبيره ديالهم. دونك ناخذوا الكوتيزاسيون مينيمال. مثلا كانت الاي اس تيوري كتساوي 2,000,000 والاي اس والكوتيزاسيون مينيمال 1,000,000. دونك شنو كناخذوا الكبيره ديالهم غناخذوا الاي اس تيوريك. دونك الوصيه اللي عندي لكم هي جوج ديال الحاجات قبل ما نشوفوا لاكتيفيتي. جوج ديال الحاجات غادي نوصيكم عليهم. دونك كاين الطلبه اللي كيخلطوا بين هادي وهادي، كيخلطوا بيناتهم، فانتوما حاولوا يعني تفرقوا بيناتهم. وكاين الطلبه اللي كيغلطوا كيديروا 0.5 بلا في المية. ردوا البال مع هاد في المية، يعني ضروري كنديروا 0.5 في المية، حيت الا درتي غير 0.5 راك بحال درتي 50%. دونك ردوا البال مع هاد لي طو. وكذلك ردوا البال مع الاعوام، ردوا البال مع الاعوام باسكو كل عام كيكون عنده واحد الباريم ديالو، واحد لو طو اللي خاص، وبارفوا كيكونوا نفس لي طو. بحال 2017 كان عندنا 0.5، 2018 0.5، 2020 0.5، ولكن الا عطاك 2017 2019. دونك غادي نشوفوا دونك غادي نشوفوا دابا هاد ليكزامبل، هاد لاكتيفيتي. عندنا لا سوسيتي كوميرسيال الكتريكا بوزي لياس الطو نورمال، يعني الطو اللي شفناهم قبايل، ما كاينش شي طو سبيسيفيك. اذا كان راه يقولوا لك ا رياليزي au cours de l'exercice 2020 un résultat comptable avant impôt هي 2.8 مليون درهم. دونك عطاونا الريزولتا كومطابل، عطاونا السنوات، عطاونا لو طوب اللي راه نورمال، هذا هو اللي اهم حاجه. دونك عندنا لي برودوي نو امبوزابل هما 400,000 درهم، وعندنا لي شارج نون ديدكتيبل 800,000 درهم. فاش غادي نحتاجوهم باش نحسبوا الريزولتا فيسكال؟ بوي عندنا لا باز دو كالكول ديال الكوتيزاسيون مينيمال كومبوزي دو، عندنا شيفر دافير. دونك لا باز الكالكول ديال هاد الكوتيزاسيون مينيمال هي هادي، شيفر دافير 24 مليون درهم، البرودوي اكسيسوار 8 مليون درهم. شنو هو البرودوي اكسيسوار؟ هما مثلا ديك لي رودوفونس ديال واحد البروفي، ولا مثلا واحد لي ريفونو اللي كيجونا من واحد اللوايي. دونك هادو هما كنسموهم دي برودوي اكسيسوار. عندنا دي برودوي فينونسيير 6 مليون درهم. شنو هما لي برودوي فينونسيير؟ مثلا فاش كيطلع الدولار مقابل الدرهم، مثلا الدولار كيطلع، فاش كيطلع كنصرفوهم حنايا، دونك كيجينا واحد الربح، ديك الربح سميتو دي برودوي فينونسيير. دونك فاش ما كيكونش فيهم الديفيدوند، اذا كان فيهم الديفيدوند ما كتدخلناش في الريزولتا فيسكال، دونك كنقصوها منه. اذا كان عندنا الديفيدوند كنقصوها منه. دون غوسو ديال 2 مليون درهم، هذه واحد الهبه جاتهم ديال 2 مليون درهم. دونك المطلوب منا سؤال واحد، كالكولي ليس اكزيجيبل، شحال غادي يخلصوا؟ دونك كالكولي ليس اكزيجيبل شنو خصنا الريزولتا فيسكال باش نحددوها، خصنا الريزولتا فيسكال، خصنا لياس تيوريك، خصنا نحسبوا الكوتيزاسيون مينيمال باش نقارنوها بين لياس تيوريك والكوتيزاسيون مينيمال، ومن بعد كنحددوا هاد لياس اكزيجي. عندنا هاد سوليسيون، عندنا الريزولتا فيسكال كتساوي الريزولتا كومطابل ناقص لي برودوي نون امبوزابل ولي شارج نون ديدكتيبل. عندنا الريزولتا كومطابل عطاوها لنا هنايا بلي هي 2.8 مليون درهم، فوالا، ناقص لي برودوي نون امبوزابل اللي هي 0.4 مليون درهم، زائد 0.8 ديال لي شارج نون ديدكتيبل. حنا عندنا 800,000 درهم باش نحولوها لمليون درهم، يعني يا اما نحولوا هاد العدد بالزيروات ديالو، يا اما هذا كنحولوه لمليون درهم. دونك عندنا 0.8 مليون درهم كتساوي لنا الريزولتا فيسكال هي 3.2 مليون درهم. وهذا ليكزيرسيس كان او كور ديال 2020. دونك فوالا خرجت لنا 3.2 مليون درهم. غتكون فيها لي 3 ترونش. دونك غادي نقطعوها 0.3 زائد 0.7، يعني 700,000 درهم و 300,000 درهم زائد 2,200,000 درهم اللي هي 2.2 مليون درهم. دونك كنطبقوا عليهم لي طو بالنسبه قلنا لهذا هو 10%، هذا 20%، وهذا 31%. فوالا لياس تيوريك كتساوي لنا 0.3 مضروبه في 0.1، وعندنا 0.7 مضروبه في 0.2، وعندنا 2.2 ديال مليون درهم ضروبه في 0.31 كتعطينا هي 852 ألف درهم، هي 0.852 مليون درهم. دونك درناها اعداد هيدا باش تجي افضل، ما يدوخكمش هاد الاعداد رجعناهم بصفر ولا هنايا رجعناهم بالزيرو. دونك غير تحويل ديال الزيروات لهاد الجهه ولا الجهه الاخر. دونك فوالا حسبنا لياس تيوريك
Voilà, il y a l'IS théorique. غادي نشوفوا الكوتيزاسيون مينيمال. قلنا الكوتيزاسيون مينيمال كتساوي هي لا باز ديال الكوتيزاسيون مينيمال مضروبه في لوطو اللي هو 0.5% في اتونسيون في المية. كنقارنوه واش كبر من 3000 درهم ولا صغار وكناخذوا اللي كبير فيهم. فوالا لا باز ديال الكوتيزاسيون مينيمال هي 40 مليون درهم. ملي جبنا هاد 40 مليون درهم فوالا جمعنا هادوما تو سامبلومون جمعنا هاد لي شيفر هادوما اللي هما ديال لا باز جمعناهم كتعطينا 40 مليون درهم. ولوطو عندنا هو 0.5 فاش كنضربو 40 مليون درهم في 0.5 كتخرج لنا 200 الف درهم. و 200 الف درهم كبر من 3000 درهم. هي فوالا كبر من 3000 درهم. دونك كناخدو الكبيره فيهم اللي هي 200 الف درهم. قارنو لياس تيوريك مع الكوتيزاسيون مينيمال. حنا عندنا لياس تيوريك هي هاديه وعندنا الكوتيزاسيون مينيمال اللي هي هاديه. كناخدو الكبيره فيهم الماكسيموم ديالهم كناخدوها. دونك فين هي الكبيره ديالهم هي لياس تيوريك. دونك فوالا لياس اكزيجيبل هي هادي خرجت لنا 852 الف درهم. فوالا احنا حددنا هاد لياس اكزيجيبل دابا صافي. يعني عرفنا كيفاش غادي نحسبوا لياس اكزيجيبل. عرفنا الفرق بين لياس اكزيجيبل ولياس تيوريك وعرفنا كيفاش نحددوهم. عرفنا كيفاش كنحددوا الكوتيزاسيون مينيمال. عرفنا كيفاش كنحسبوا لا باز ديال الكوتيزاسيون مينيمال. دونك في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نشوفوا كيف ما شفنا في التيفيا كان كاين الكريديت تيفيا. هنا غادي نشوفوا واحد الغوليكا يعني حتى هو كانه الكريدي ديال لياس. غادي نشوفوها غتفهموا اكثر. كيف ما ديما بالنسبه للناس اللي كيكملوا الفيديوهات كنعطي واحد الريزومي سي فو بلي. الحاجات اللي تركزوا عليهم هما لي طو ديال هاد الكوتيزاسيون مينيمال. حاولوا ما تغلطوش في ديك في المية. اوسي ديك لي ترونش بور شاك اني حتى هما عقلوا عليهم بالنسبه ل 2017 حتى ل 2020 باسكو كيجينا دي كيسيون من 2017 فيهم 2018 فيهم مره 2020. اوسي حاولوا تفرقوا بين هاد الكوتيزاسيون مينيمال ولياس اكزيجيبل. يعني هاد المقارنه اللي كنديرو هنايا ماشي هي هادي اللي هنا. هادي غير كنحددوا بها كوتيزاسيون مينيمال وهادي كنحددوا بها لياس اكزيجيبل. دونك اذا استفدتوا ما تنساوش بارطاجيوه مع اصحابكم الناس اللي très intéressés. Donc voilà, j'espère que vous avez compris toutes les choses qui a passé. ما تنساوش abonner, like ou la dislike ou commentaire si négatif si positif. الله يسهل عليكم.